السلام عليكم البنات، بنتوما لاباس؟ مزيانين؟ شي مزيان. طلعتونا خرجنا نعملوا شي دويره، تشوفوا شنو كاين هنا، واش كاين شي جديد. محمد. هبا ماما. اي ميما كنت الحنطه بابا ما اوه لا تبارك الله الماء كاينين واجدين هنايا. شتاتاتا، قول محمد شتاتاتا. منين هيدا؟ قول شتاتاتا. واش تا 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 تا. خضورة، الدنيا غزالة، الشجر. رجلي رجلي رجلي، لا لا، كتشوف قدامي تشكلها عليها. محمد عملو. كليتو كرموس هاد العام من هنايا ولا لا؟ لينا لا، الكرموس ده عندنا شويه هنا في الجهه، لا هنا جهه اخرى. انا مع كنت سبتها حاصله على شي كنسقسي وجوز هنايا، شحال جوزت هنا؟ 5 شهور، 6 شهور ياك؟ شهور و10 ايام. آه. خلي حد وحده. قال لك الله لا يخلي حد وحده. انا بقينا حاصله، بقيت حاصله في جهه وفي جهه. المهم ما بقيناش حاصله، دخلنا بلا الخطر ديالنا. شدينا جهنم. شحال اللي ما جيت هنايا، شهر 8 العام اللي فات. زيدوا هيدا. شوفوا العايل ديالي ازاي، شوف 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 العايل ده الجبل. بسم الله، قولا قولا قول بسم الله بسم الله. ها العايل ديالي تجيب لي، ايه تجيب لي. قول بسم الله محمد، بسم الله. سبحان الله القايله. تا محمد جاي الفوقانيه، القايله باقا تما، سبحان الله. تا الضبابه والقايله، الضبابه. كان خصني نعمل لكم فيديو فشي براد تاي، فشي موطع زوين، كنقطعوا الزيتون بالحق الشتاء وهو مخسر، الا تبدل هو ان شاء الله ساعة نعمل لكم شي فيديو مزيون. هذا الجبل، يا سلام على منظر، يا سلام. قول يا محمد يا سلام، يا سلام، يا سلام. حنا هنايا هذا الارض، هذا الارض كان جدي مسكين الله يرحمه، مسكين عنده تما النيش وكلشي، كان عنده البلوط، البرقوق، اللينغاس، الله يرحمه مسكين. رحل هو ما بقى والو، كان عنده الرمان وكلشي، كلشي، كرموس، اللوز، الكاوز. ملي مشى بحالو مسكين الدار ديالو طاحات فين هما هاد الحجر، مشى كلشي الله يرحمه مسكين وسع عليه لا اله. ايوا صافي اخوتي، الفيديو ديالي معاكم اليوم كملت اليوم، وريتكم عدويره في الجبل، نعرف المتعلق قرابين. السلام عليكم اخوتي، كيف صبحتوا؟ لاباس؟ صحة لاباس؟ كيف نتوما مزيانين؟ اليوم كتشوفوا غنعملوا الخبز ديال الفران ديال الجبل ديال الباديه، داكشي تقليدي معاكم ان شاء الله يا ربي. وغنوريكم فران دابا عند مشعول، هو كيسخن، ماشي كيسخن يعني كيحمى، ايوا كيحمى، سبحان الله العافية فيه داخل حتى كيسخن مزيان. عاد واقيلا كيشطبوا داكشي، انا ما عارفاش ياك كيشطبوا، عاد كيعملوا الخبز واقيلا ملي كيكون سخون. هذاك الشيء تقليدي تقليدي عندهم الفران المهم الزنك وداك الشيء باش ما كيدخلش ما كيتفزكش الماء، والبصل هاد الناس كيخبعوا رمضان واقيلا. وصافي وانا نكمل معكم الفيديو ملي بداو يطبخوا الخبز ان شاء الله يا ربي، ونوريكم داكشي تقليدي ديال البلاد، ونتمنى الله يعجبكم. ها الخبز ديالنا مخمور تبارك الله، بسم الله الصلاة على النبي. هنايا شحال يكون الخبز؟ شي 20 ياك، هايداك ما مع بابا 20. ملي نكونوا كنقرصوهم ساعة نوريكم ان شاء الله يا ربي. تبارك الله قال لك خصك تعملوا هيدا باش تشوفوا. الصلاة على النبي، عمري ما عجنت هاد الخبزات كاملين. بلاتي بلاتي خالتو، لا ما تحدش العجين، غنطلقوا الخبيزه. بلاتي علاء، علاء حيد، علاء حيد. على ندير الخبزة قداش كبيرة. فرنا عندنا كيسخن والخبزه اخرى راه هي. انا عملت خبزه بالجبال تبارك الله كبيرة، شله كبيرة ماشي غير كبيرة. انا عمري ما كنت الخبزة هدايا. صافي الصلاة على النبي. ها الفران ديالنا، ديك العواد اللي كانوا فيه دابو كاملين، قعشتي وراه فينات باقي. ايوا. وصافي من هنا كتخمر الخبز نهار اللي كنقرصوه وداكشي من هنا تخمر، كيكون فران السخونيه ديالو درجه الحرارة مزيانه مزيانه. صافي نيشان كيطبخ، كيحشيو شي خمسة مع بعضياتهم، ياك خمسة يدير. هادي واحد عمتي كلوفيه دائما جبروها محشيه فران بحال ديك القطوط اللي باقي شوفي يسخنوا. حميوه. نحميوه. اه يحمى مزيان. مزيان. يا ويلي وينك وينك يسوى غيري حنايبه، يا ويلي وينك وينك يسوى غيري حنايبه. مش نعمل انا غير هذا. واخا هذيك من السرة. هاد الشخص السرة يخبر كلشي. قربت انا خير. واخا مش مشكل. زيد اخرى. ها لا تشري عن زيتي وحتى الطيب هذاك الصلاة على النبي، تبارك الله، الخبز بالبلاد، الصلاة على النبي. ايه الحدقة مراد حميد وقدة عزيزي. نهار اللي كيطبخوها كيحيدوا لها الطحين اللي بقى لها هنايا هيدا باش ما كيبقاش فيها الطحين. وزد الفران ضروري قبل الطحين من فوق جوج جهات، ياك؟ انا عمري ما طبخت الفران د التراب، هادشي كنسخسيه. الصلاة على النبي، غزاله اح اح كتشهي مع واحد الطويجن ديال البيصار. شنو نقول لكم، ما تسخاوش بهاد الخبيزه والبريده داتاي. خبز ديال الجبل البلدية، قلت بلديه يا هذيك، خبز الجبل شنو كيقولوا لها؟ بلديه يا هذيك، البلدي البلدي. الصلاة على النبي، تبارك الله. شو تبارك الله، هنا خمسة الخبزات وباقي عنده 17 الخبزات. عندنا توازن طيب بحال توازن، تبارك الله. الله يلا عمل الخبز بزاف وكيحشوها في الفريغو كبير باش ما كيبقاوش يدابو ساعة يعجنوا. خليني خليني الليلة تبليني ويا يما، يا شوف حالتي كيف انا اللي فيا يكفيني ويا يما، يا شوف حالتي كيف انا اللي فيا يكفيني ويا يما، يا يما وخليوني خلي الحبيب يفيني ويا يما. يا سيدي القيد الجماع لا يقرا ويخلي. محمد دمنتيني ها الخبيزه كاسيخو كتعمل 2 دراهم، تبارك الله. اما الكبيرة كتعمل هادي اختار واقيلا صح ما عندك خبز غالي. وهيدا ما تجبرهاش بالدار، خبز غزاله والله. الصلاة على النبي. الخبز هنايا على عملنا الفلفل يتشوى باش نعدل واحد الشريده. داك الفران باقي سخون، هذاك الفحم باقي تما الجمار. شوينا فيه حشينا الفلفل يتشوى ديال المشاهدين ديالنا وشوفوا معنا داكشي تقليدي بلدي. عييت ما بقى نوريكم في الحاجة مزيونه ومودرنه، دابا كنوريكم في البلدي حاجة بلديه. اين رجلي كاس عملوه اعلى هبادي يا بادق هبادي بادي بادام تما كوكوعو محمد، فين هو كوكوعو؟ كوكوعو تما، كوكوعو كوكوعو. شو علاء ما كيخافش. شوف مشينا في البورصة باش كيسهل علينا قشروه ديالنا. خوتي حنا عندنا الغدا، قلت لكم غنعملوا البيصار البيصار وديك الفلفله اللي شوينا عملنا بها الشليضه، هي كنت غزاله الشليضه من الجبل واخرى بقات بوستها في الشتا الزيت من البيصار، 10 بيصات الحساني شليضه والبريرة داتاي، البيصار خصها اتاي. وصافي. وديك الخبيزه اللي شاركت معكم هيا كبو كبوتي. الله الله الله. داكشي بلدي غزال الجبل. ها تبارك الله، اتاي غزال كيبان مشحر الكوشه. صافي، نتمنى الله يعجبكم الفيديو ديالي اليوم. شجعوني، بارطاجيو الفيديو وضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد، وشكرا بزاف ومع السلامه.